السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم قناة اسماء شنو كاين. هذا الفيديو غادي يكون بخصوص اخر مستجدات القضية الطفلة آية المغتصبة. كنتمناو يظهر الحق ديالها. اليوم كاينه جلسه جديدة في المحكمة. كنتمناو هذه الجلسة يعني يتحكم فيها المغتصب اللي كنا كنعرفوا شكون هو. المستجد يعني الغريب هو أنه كيصادف في نفس اليوم، يعني هذه أخبار موثوقة من يعني الناس اللي حاضرين أمام المحكمة الآن. دابا حاليا كاينين جلسات، هادشي اللي بغيت نقول، كاينين جلسات. كاينه جلسه اللي كنعرفوا ديال القضية ديال مولات الخيزو اللي كانت يعني مع البنات الزوج ديالها اللي كلهم طلعوا حتى هما مغتصبات، ووحده كانت مسكينه ماتت. الغريب في الامر اللي هذا اللي تاين ما كاينش الخبر ديالها، ما كاينش الخبر يعني حتى شي واحد ما خبره انه كاينه جلسه ديال زهير، لانه الناس شافوا في المحكمة كاينه العائلة ديال زهير اللي يعني كانت بنت بوكريشه اتهمته انه هو اللي اغتصبها، ولكن بعد الخبرة اكتشفوا بانه هو فقط غير مارس معها، هو حاليا الان باقي مشدود. اليوم كاينه الجلسة، غادي نوافيكم ان شاء الله باخر المستجدات من بعد ما يدوزو الجلسات. يعني هادشي اللي كاين حاليا، باقي ما كاينش شي اخبار، باقي حتى شي واحد ما عرف اشنو طرا في الجلسات. المهم هادشي اللي كاين حاليا.